وما أدراك ما قسد. بس قسد عندهم مشكلة، يعني هي مشكلة بسيطة، إذا بيحلوها بياخذوا سوريا. ليش قسد لو في براسهم قياداتهم مخ استراتيجي بيفكروا لقدام، بيتركوا واحد مثل حكايتي عم يبث على موبايلات؟ لازم لحالي يفتحوا لي قناة فضائية مثل قناة المشهد على الأقل. صراحة معك حق، معك حق. شو بتفرق عن توني خليفة؟ ما بتفرق شيء يعني. انت اعلامي وهو اعلامي. هلا صحيح هو بيفهم انت بهيم، عفوا انه انت شوي، شو اسمه، طلعت بالخا، ما تشيلها اتركها، عرفت؟ بس ما معك حق، ما معك حق. شوف استاذ سمير، انا يعني ما بحب احكي عن حالي، بس انا عندي علاقات قوية مع قسد، انسى يعني، بس نبذه عنك، portfolio كذا، لنحكيهم يفتحوا لك قناة. خيي حاجة عدلي على التيك توك كل وقت. الشرع القائد العام للكرة الأرضية والمجرة درب التبانة. لك رو رو، بدنا نحكي مع قسد، شو بك فاهم الموضوع بالقلب؟ بدنا نقدم لهم شيء، يعني مثلا الوضع هلا خرا، عندك شي محلل عسكري استراتيجي جدع؟ طب بعيدا عن موضوع عسكر، في اطفال عم تفرج شيء كوميدي، شيء ضحك هيك يطري على القلب كذا. مقاييس لا يوجد بها ازدواجية. السيد الرئيس بيعرف بدراما أكثر من عم يعلمنا. حتى الراقصات والفنانات، عليك أيتها الراقصة أن تهزي فقشتين إلى اليمين وفقشتين إلى اليسار، ومن ثم تفتيلة كاملة. تمام، ما بعيدا عن كل شيء بتصيبه صراحة. كوميدي عنا سجلنا. فن، عندك شيء فن؟ رأيك كالدوران، نلف الدنيا وندورا، شط وبحر وأمنورة، يا أحلى وردة حبورة، وآخذ خبرة صغيرة، ونسافر سفرة سفورة. عيني هذا انت قناة بتقدم نزني. okay، في عنا بعد سؤال، او هذا اخر سؤال. اذا حدا بده يقدم على القناة معك، شو مطلوب منه؟ ما تواخذوني. ابو السمر.